الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على رسول الله، وبعد. امتحان حديث لسنة أولى ثانوي علمي، الفصل الدراسي الأول سنة 2022-2023. أولا، علوم الحديث. سين واحد نمرة ألف: ما موضوع علم الحديث دراية ورواية؟ هنقول له علم الحديث دراية هو علم بأصول وقواعد يعرف بها حال الراوي والمروي من حيث القبول والرد. أما علم الحديث رواية فهو علم يشتمل على نقل ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة، زي ما حضرتك حافظ التعريف. نمرة ب: بما تفسر قول العلماء كل حديث خبر وليس كل خبر حديثا؟ نقول له لأن الخبر يشتمل أو يشمل كل خبر، سواء كان خبر النبي صلى الله عليه وسلم أو خبر غيره، لكن الحديث لا يشمل إلا كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم. لذلك قالوا كل حديث خبر وليس كل خبر حديثا. أكمل. خبر الآحاد يفيد إيه؟ يفيد الظن، وينقسم المتواتر إلى متواتر لفظي ومتواتر معنوي، بينما ينقسم الحديث صحيح إلى صحيح لذاته وصحيح لغيره، صحيح لذاته وصحيح لغيره. طيب، نمرة د: أنسب هذه المؤلفات إلى مؤلفيها. كتاب البعث لمين؟ للإمام أبي داود السجستاني. 2. الأسماء والكنى للإمام مسلم. الأدب المفرد للإمام البخاري. ننتقل معاكم للحديث. ثانيا الحديث. السؤال الأول: سين واحد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. نمرة ألف: ماذا تعرف عن راوي الحديث؟ عارفين إيه عن سيدنا عبد الله بن مسعود يا شباب؟ هنقول هو عبد الله بن مسعود بن غافل بن حبيب الهذلي، كنيته أبو عبد الرحمن، مكانته من السابقين إلى الإسلام، وأول من جهر بالقرآن بمكة، صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم وسواكه ونعله. وفاته توفي سنة 32 هجرية عن 60 سنة. طيب، بيسألني سؤال تاني نمرة ب، أو في نفس السؤال نمرة ب: لما عبر عن قتال المسلم بالكفر والسباب بالفسق؟ نقول لأن القتال أشد من السباب، أن القتال أشد من السباب حيث يفضي إلى زهق الروح. هينتقل معايا إلى نمرة ج في السؤال الأول في الحديث: بما ترد على من زعم أن الحديث فيه تقوية لمذهب الخوارج؟ نقول له هذا الحديث ظاهره لا يفيد الكفر الذي هو معروف، بل ظاهره خرج مخرج أو عفوا، لأن هذا الحديث لا يراد ظاهره، ليس المراد به ظاهره الذي هو الكفر للبواح، لكن هذا الحديث خرج مخرج المبالغة. طيب، يبقى لا يفيد أو ليس مراد ظاهره. طيب، تعال ننتقل إلى السؤال الثاني. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قام عربي فبال في المسجد فتناوله الناس فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه وهريقوا على بوله سجلا من ماء. أكمل الحديث. يبقى هنكمل الحديث مع بعض. بعد سجلا من ماء هنقول: أو ذنوبا من ماء، فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. نمرة ب: ما المقصود بالأعرابي؟ أي الذي يسكن البادية، وقيل هو الأقرع بن حابس، وقيل هو عيينة بن حصن، وقيل هو ذو الخويصرة اليمني، والراجح أنه ذو الخويصرة اليمني. نمرة ج: ما معنى هريقوا؟ أي صبوا. نمرة د: لماذا أسند النبي صلى الله عليه وسلم البعث إلى الصحابة؟ هنقول لأنهم كانوا في مقام التبليغ عنه، لأنهم هم المبلغين عنه. طيب، علامة استدل جمهور العلماء بهذا الحديث؟ استدلوا بإيه؟ نقول استدلوا على أن إزالة النجاسة لا تجوز إلا بالماء، خلافا للحنفية. السؤال الثالث مع حضراتكم. عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قال: يا رسول الله، هذا ننصره مظلوما، فكيف ننصره ظالما؟ قال: تأخذ فوق يده. نمرة ألف: ما معنى أخاك؟ أي الأخ في الإسلام. تأخذ فوق يده معناه تمنعه بالقوة من الظلم إن لم يمتنع بالقول، وذلك إن كان في إمكانك. ما نوع المجاز في قوله انصر؟ المجاز ده مجاز مرسل. طيب، اذكر مناسبة الحديث إجمالا. عايز سبب ورود الحديث أو القصة التي ورد فيها هذا الحديث، إيه اللي حصل بالظبط؟
طبعا قصة موجودة عندك في الكتاب صحيح مسلم عن جابر قال: اقتتل غلام من المهاجرين وغلام من الأنصار، فنادى المهاجر يا للمهاجرين ونادى الأنصار يا للأنصار، فقال رسول الله فقال: ما هذا دعوة أهل الجاهلية؟ قالوا: لا يا رسول الله، إلا أن غلامين اقتتلا فكسى أحدهما الآخر، فقال: لا بأس أو فلا بأس، ولينصر الرجل أخاه ظالما أو مظلوما، إن كان ظالما فلينهه فإنه له نصر، وإن كان مظلوما فلينصره. يبقى القصة إن الرسول شاف اتنين أو في الصحابة في غلامين اقتتلا، فطبعا أخذته الحمية، فالمهاجري نادى قرايب المهاجرين وأتباع المهاجرين، والأنصار نادى الأنصار. طبعا هذه الأمر أو هذا الأمر كان أمر غير مقبول بالمرة، لأن الإسلام قضى على هذه العصبية، فنزل أو فخرج الرسول صلى الله عليه وسلم وأخبرهم بهذا الحديث. اذكر اسناد مما يرشد الى الحديث. طبعا انت بذكائك هتقول اي شيء مقبول يعني، خلاص. هذا والله اعلم، واترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.